مساء الخير، مساء الصحة والعافية عليكم يا متابعين كرار البصراوي. اليوم حلقة جديدة من برنامج مشاكلنا. بهاي الحلقة راح نتكلم عن قصة نبأ. نبأ تقول أنا أحب واحد اسمه بهاء وهو يحبني. استمرت علاقتنا 9 أشهر تقريبا. أهله دروا بعلاقتنا وأمه تريده لبنت أختها. أني أداوم بالصف الثالث وأخته وياي بنفس المدرسة، فأختي تعرفني، اجت لي وقالت لي عوفي أخوي لو أروح لأهلك، وظلت تعاركني وفضحتني قدام صديقاتي والطالبات. أنا طحت بالمدرسة وانغمى علي، اجوا أهلي ياخذوني من المدرسة. رحت للبيت ارتاحيت، قمت وحضرته ومسحت رغمه، بس الولد يحبني حيل وانا هم احبه وما اقدر اعوفه. هو حاول يعرف القصة ليش حضرته، فاتصل على بنت خالتي. بنت خالتي قالت لها هسه اعرف، وخابرتني وقالت لي ليش حضرتي؟ قلت لها انت همين حضري. فظليت شهر ما راسلي، بس انا احبه حيل وافكر بيه، فغيرت رقمي، اتصلت عليه برقمي الجديد لين ما قدرت على فراقه. خابرته قلت له هلو، قال لي هلوات، قلت له عرفتني؟ قال اي نبأ. ظل عاتب واني لي هسه احكي واريد يخطبني، بس اني خايفه من اهلي. اريدكم تنصحوني اعوفه لو اظل وياه، بس انا احبه حيل، فدوى نصحوني. مثل ما سمعتوا قصة نبأ، اللي يريد ينصحها بالتعليقات خلي ينصحها، وهي راح تتابع جميع التعليقات. واللي عنده قصة ويريد ينشرها وياخذ آراء الناس خلي يجي لي على التليجرام أو على الفيسبوك. كل ما عليك تسوي like واشترك بالقناة حتى تصلك جميع الفيديوهات من أفلام كوميدية، من قصص، كل شيء وكلاشي. أهم شيء تسوي like واشترك بالقناة. وأقول لكم من عفتني بروحي خليت الضجيج، ونين موته وامهات اسمع تطوف. كنت نوم الليل، كنت نوم الليل بجفوف التراف، هسه من فرقاك قطعت الجفوف. وبيا واهس، بيا واهس كان يبكي لك عيون، بس وجه مكفاك ضيع لي شوف. قبل حضرة وانا صاير لك حجيج، ما دريت بحضرتك غير يطوف. وصفة زارع لك عشق خضر ورود، وانت زارع بس خناجر بيها خوف، وانت زارع بس خناجر بيها خوف.